إذا هذا التمرين ديال لو ستوك. دونك لو ستوك كيكون عندنا دو تيب دو ستوك، عندنا ستوك فينال و ستوك انيسيال. ستوك فينال تيكون في لا فان دو ليكزارسيس و ستوك انيسيال تيكون في لو ديبي دو ليكزارسيس. دونك حنا ضروري خصنا نشوفو ليكزارسيس اللي خدامين فيه. مثال في هاد المثال هذا خدامين بليكزارسيس 2009 لان عندنا لي دوني ديال 2008 و 2009، دونك ضروري كناخدو لي دوني ديال 2009. دونك في 2009 عندنا 3 types de stock. عندنا les marchandises, les matières premières et les produits finis. و le stock ديالهم عندنا le stock final ديال les marchandises هو 320,000، ديال les matières premières هو 270,000، و ديال les produits finis 494,000. و stock initial اللي هو stock final ديال 2008، دونك غادي يكون stock initial ديال 2009. Donc, stock initial de 2009 هو 344,000 pour les marchandises et matières premières 216,700 et pour le produit fini عندنا 533,400. Donc أول حاجة كناخدو لي دوني كنحطوهم باش نسهلو علينا الخدمة. دونك لي دوني هما stock initial و stock final ديال chaque type de stock. دونك هنايا عاطينا لي دوني ديال ليكزارسيس 2009 وعاطينا كذلك لي زاشا اللي داروا في دورون ليكزارسيس 2009 باش نحسبوا لي زاشا كونسومي وباش نحسبوا لا برودكسيون دو ليكزارسيس وباش نحسبوا لي زاشا روفوندو دو مارشانديز. دونك عندنا لا بروميير كيسيون اش كتقول؟ قال لك كالكولي لي ديفيرون فارياسيون et donner leur signification. Donc, la première question est le calcul des différentes variations de stock. Donc, les différentes variations de stock, la variation de stock, est-ce que c'est stock final moins stock initial. دونك حنا في لي دوني خصنا ضروري نحطو لي دوني ديالنا pour chaque type de stock. عندنا لو بروميير ستوك مارشانديز، غادي نحطو ليه ستوك فينال ديالو اللي هو 320,000 درهم، و ستوك انيسيال ديالو اللي هو 344,000 درهم. عندنا لي ماتيير بروميير. Les matières premières عندنا stock final ديالو هو 270,000، وعندنا stock initial ديالو اللي هو 216,700. عندنا le dernier type de stock اللي هو le produit fini، stock final ديالو وعندنا stock initial ديالو. دونك عندنا 494,000 درهم، عندنا 533,000 درهم، 400. دونك هادو شنو هما لي دوني ديال ليكزارسيس ضروري كنحطوهم باش نكملو الخدمه. كيف ما قلنا لا بروميير كيسيون هي كالكولي لي ديفيرونس فارياسيون دو ستوك، و لي ديفيرونس فارياسيون دو ستوك كيف ما قلنا كنحسبوهم بلا فورمول ستوك فينال موان ستوك انيسيال. Donc, stock final moins stock initial pour chaque type de stock. هنا غنديرو pour les marchandises stock final moins stock initial اللي هو 320,000 moins 344,000 غادي تعطينا moins 24,000. Donc moins 24,000 la signification إلا خرجت لينا الفارياسيون دو ستوك نيجاتيف، signification ديالها هي دي ستوكاج، وإلا خرجت لينا بوزيتيف دونك غادي تكون ستوكاج. دونك هذا غادي نشوفوه في جو بونس في الماتيير بروميير. دونك الفارياسيون دو ستوك ديال الماتيير بروميير اش كيساوي؟ هذا الفارياسيون دو ستوك، هذا الفارياسيون دو ستوك اللي خدامين فيها. دونك الفارياسيون دو ستوك دو ماتيير بروميير
عندنا ستوك فينال 270,000 موان 216,700. دونك إلا حسبنا 276,000 موان 216,700 اش غتعطينا؟ غتعطينا اون ديفيرونس ديال 63,300. دونك 63,300 عطاتها لنا بوزيتيف. الا كانت بوزيتيف كيف ما قلنا في لا سينيفيكاسيون عندنا هنايا ستوكاج. et ainsi de suite pour toutes les stocks. اشنو بقى لينا؟ بقى لينا les produits finis. Donc la variation de stock de produits finis هو stock final moins stock initial. au stock final عندنا 494,000 moins 533,400. دونك هادي غادي نحسبوها شحال غتعطينا. دونك عطاتنا موان 39,400. دونك إلا كانت موان 39,400 ça veut dire كاين دي ستوكاج. دونك دي ستوكاج هي لا سينيفيكاسيون ديال لا فارياسيون دو ستوك ديال لي برودوي فين. دونك كيف ما شفنا كيفاش يتحسب لا فارياسيون دو ستوك ابارتيغ دو ستوك فينال موان ستوك انيسيال. دونك كنحطو لي دوني ستوك فينال موان ستوك انيسيال pour chaque type de stock. Après كنحسبو la variation de stock. La variation de stock هي stock final moins stock initial. donc وفي لو ريزولتا كنشوفو واش خرج لينا بوزيتيف ولا نيجاتيف. الا كان نيجاتيف فهو دي ستوكاج، الا كان بوزيتيف فهو ستوكاج. دونك هنا خرج لنا بوزيتيف، هنا نيجاتيف، هنا نيجاتيف، هنا دي ستوكاج وهنا ستوكاج. دونك تفهمنا على السؤال الاول. دونك هذا السؤال الاول. السؤال الثاني اش كيقول؟ السؤال الثاني قال لك passer au journal les écritures de régularisation nécessaires relatives au stock. Donc les écritures de régularisation il a prévu عقلين. donc les écritures de deux étapes. La première étape est l'annulation du stock initial. L'annulation du stock initial. La deuxième étape est la constatation du stock final. Donc c'est là كنديرو le journal. donc le journal au 31/12/2009. donc في l'exercice 2009 كنديرو 31/12/2009. اول حاجه كنديرو l'annulation du stock initial. ماشي نديرو l'annulation du stock initial، كنحطو لي كونط هنا variation du stock initial. فاش خدامين حنا خدامين في marchandise كنحطو annulation du stock de marchandise، وهنا كنحطو لو كونط marchandise. دونك هنا 3111 وهنا لا كلاس 6 وكنخدمو ستوك انيسيال. الا حطينا انا ستوك انيسيال كنمشيو كنشوفو ستوك انيسيال ديال المارشانديز اللي هو 344,000. كنحطو 344,000 تو كور 344,000. après كتكون la constatation du stock final. donc la constatation du stock final كنقلبو هاد ليكريتور. دونك مارشانديز كانت في الكريدي غتولي في الديبي مارشانديز 3111 او لا فارياسيون دو ستوك كانت في الديبي فين غتولي في الكريدي فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز. دونك هنا الا خدمنا بستوك انيسيال فهنا غادي نخدمو بستوك فينال.
دونك غنمشيو نشوفو لو ستوك فينال ديال المارشانديز هو 320,000. هنايا 320,000. دونك هنا بوغ لي مارشانديز غادي نمشيو نشوفو لي زوطخ ستوك اللي عندنا لوطخ ستوك، عندنا ماتيير بروميير برودوي فين. دونك هنا فسرت لكم كيفاش تكون ليكريتور. هنا دابا غنقدروا نجمعو بوغ لي ماتيير بروميير اي لي برودوي فيني، غنجمعوهم في اكريتور وحده. دونك ريغولاريزاسيون régularisation la régularisation des stocks, la régularisation des stocks de matières premières et produits finis. دونك في l'écriture غنقدروا نجمعوهم في une seule écriture بجوجهم، ما نديروش كل وحده بوحدها. دونك ديما تنديرو لو 31/12/2009، ماشي ديما ولكن هاد ليكزارسيس خدامين في 2009. دونك لا variation de stock de matières premières. On a la variation de stock de produits finis. غتسمحوا لي على الخط حيت كنزرب باش نكمل مزيان. دونك هنا matière première وهنا produit fini. دونك هادي l'écriture ديالاش ديال l'annulation du stock initial. دونك l'annulation du stock initial غادي نحطو عاوتاني لي ستوك انيسيون ديالهم بجوج. دونك لي ستوك انيسيون عندنا 216,700 اللي حطيناه هنا غنعاودوها هنا. وعندنا ستوك انيسيال ديال برودوي فيني 533,400، غنحطو 533,400 هنا. هادي l'annulation du stock initial toujours au 31/12/2009. غادي نديرو دابا لا constatation. Donc la constatation du stock final. La constatation du stock final اش قلنا كنديرو؟ كنقلبو هاد ليكريتور. دونك لا ماتيير بروميير غتطلع الفوق والبرودوي فيني غيطلع هنا، والفارياسيون دي ستوك غادي تهبط في الكريدي. الفارياسيون دي ستوك، هنا لا فارياسيون دي ستوك، هنا ماتيير بروميير وهنا برودوي فيني. هادو غنخدمو بلي ستوك فينال. دونك لي ستوك فينال هما 270,000 إلا حطيناه هنايا راه غادي نعاودوه هنا. وعندنا 494,000 إلا حطيناه هنا راه غادي نعاودوها هنا 494,000 درهم. دونك حتى لهنا مفاهمين. دونك هنايا دونك هادو ديما لي دو بروميير كيسيون بحال هكا تيتخدموا، وغادي نشوفو من بعد في الفيديو اللي جاي نشوفو كيفاش يتخدموا لي دو كيسيون الاخرين. دونك في لو شابيتر دي ستوك تيكونوا غالبا 4 ديال لي كيسيون. لي دو بروميير حنا شفناهم، وجوج تانيين حنا غادي نشوفوهم في الفيديو اللي جاي ان شاء الله.